السلام عليكم. ازيك عاملين ايه؟ معاكم عمر عكاشة دكتور مايكروسوفت. النهارده انا جاي اتكلم عن ازاي تبدأ تفكر كمبرمج. تمام؟ ازاي تبدأ تتعامل مع حتة الحديد اللي قدامك دلوقتي انت بتشوفني من خلالها. حتة الحديد اللي قدامك ديت او اللي اسمها الكمبيوتر ديت اغبى مما تتخيل. تمام؟ دي ما تقدرش تشتغل لوحدها، دي لازم حد يعلمها تبدأ تشتغل ازاي. مين اللي بيعلمها؟ انت الانسان، انت كإنسان انت اللي بتعلمها. تمام؟ يعني لو جينا شفنا، لو قلنا ده مثلا الكمبيوتر اللي قدامك، تمام، وقلنا وده عقل الانسان. تمام؟ انت عقل الانسان بسم الله ما شاء الله ربنا مديك فيه كمية قدرات ان انت تقدر تخزن معلومات. تمام؟ وتقدر تعمل عمليات رياضية وحسابية زي ما انت عايز. تمام؟ وكمان عندك قدرة تانية ان انت تقدر تتعلم وتستنتج لوحدك من خلال اعصابك، وتقدر تخزن العمليات اللي انت بتعملها دي. تمام؟ يعني انت من دلوقتي مثلا عندك 20 او 21 او 22 سنة، ولسه فاكر لحد دلوقتي من ابتدائي ازاي بتجمع وازاي بتطرح وازاي بتضرب وازاي بتقسم. تمام؟ على عكس الكمبيوتر انت لو جيت قلت له ان دي عمليه جمع وخلصت ومسحت الكود ده وجيت قلت له تاني يبدا من العمليه ديت مش عارف يعملها. ليه؟ لانه انت لازم تبدا كل مره ترن نفس الكود، تقول له شغل نفس العمليه، على عكس الانسان. تمام؟ المهم، الموضوع بقى نبدا نتكلم ببساطه خالص. تمام؟ الموضوع عباره عن ايه؟ الموضوع عباره عن الاتي. يعني الكمبيوتر فيه حاجتين مهمين رئيسيين. تمام؟ ادي واحد وادي اتنين. تمام؟ واحد ده اللي هو ايه؟ واحد ده اللي هو الميموري. تمام؟ واتنين ده اللي هو ايه؟ اللي هو البروسيسور. لازم تيجي تفكر في البرمجه تفكر فيها بالاسلوب ده. انت عندك حاجه اسمها الميموري، تمام، وحاجه اسمها ايه؟ البروسيسور. تمام؟ دول اهم حاجتين عندك فين؟ في الكمبيوتر. طيب انا هبدا اشتغل معاهم ازاي واتعامل معاهم ازاي؟ دي في البرمجه عندنا بنبدا نسميها بايه؟ بالفاريبلز. تمام؟ الفاريبلز دي بتخزن فين؟ في الميموري. تمام؟ طيب البروسيسور بيعمل ايه؟ البروسيسور بيبدا يعمل لك العمليات. تمام؟ جمع، طرح، ضرب، قسمه، ايا كان. تمام؟ حلو. كل ده بيحصل فين؟ بروسيسور. طب البروسيسور ممكن يعمل لك ايه تاني؟ يعمل لك عمليه اند، عمليه اور، تمام، اكس اور، ايا كان. حلو. دي كعمليات. طب البروسيسور ممكن يقدر يعمل لك ايه تاني؟ البروسيسور بيه ممكن يبدا بعد كده يتعامل مع الميموري ويجيب منه داتا ويرجع تاني يشتغل بقى فين؟ في البروسيسور. يعني مثلا لو عايز ابدا اجمع رقمين، تمام، الرقمين دول مثلا واحد مثلا اللي هو اكس، سوري، اكس، تمام، والتاني اللي هو مثلا واي، تمام، اكس وواي، الاتنين دول لهم قيمتين فين؟ في الميموري. طيب الميموري ده انا هبدا اتعامل معاه ازاي؟ البروسيسور رايح قايل له انا عايز قيمه اكس وعايز قيمه واي. تمام؟ هيقوموا رايحين الاتنين. تمام؟ طبعا انا اصلا شغال على حاجه عقيمه كده، بس بحاول امشي حالي يعني عشان اعرف اشرح للناس كويس. هيقوم واخد قيمه الاكس واي عنده جامعهم وعامل ايه؟ وطابعهم في حاجه جديده اللي هي مثلا الزد. تمام؟ وبعد كده يقوم عامل ايه؟ واخد قيمه الزد دي عامل لها ايه؟ مرجعها تاني هناك. حلو. طيب الحاجه الثالثه بقى كمان البروسيسور بيعملها اللي هي ايه؟
الحاجه الثالثه اللي البروسيسور بيعملها، تمام، اللي هو بيتعامل مع الانبوت اوت، زي الكيبورد، الماوس، الكاميرا، الشاشه، الباده اللي انت بتشتغل عليها بتاعت الماوس، الساوند سيستم بتاعك، السيد روم، اللان، الواي فاي، اليو اس بي، بيتعامل مع كل حاجه في الجهاز. تمام. يعني مثلا انت دلوقتي عايز تبدا تعمل آلة حاسبه، عايز سوري عايز تبدا تعمل آلة حاسبه، هتبدا تشتغل على الآلة الحاسبه ديت ازاي؟ هتيجي هنا اهوت، تمام، محتاج تعمل ايه؟ اول حاجه خالص هتعرف تعمل كده، ادي خانه وادي خانه وادي خانه، تمام، دي اللي هي ايه؟ الميموري، تمام، وعندك هنا البروسيسور، تمام اهوت، وعندك هنا اللي هو مين؟ الانبوت اوت، تمام. عندك الثلاث حاجات دول. دايما وانت تفكر في البرمجه لازم تفكر في الثلاث حاجات دول، تمام. ابسط عمليه خالص لو مثلا عايز اجمع رقمين، هجمع رقمين ازاي؟ عن طريق ايه؟ الثلاث حاجات دول. اول حاجه خالص انا كمستخدم هستخدم البرنامج اللي انت اشتغلت عليه، فانا هتعامل مع البرنامج عن طريق مين؟ عن طريق الكيبورد. ان انا هعمل ايه؟ هدخل الرقمين. فاول خطوه خالص انا هعمل ايه؟ لازم هستخدم مين؟ الانبوت اوتبوت. هستخدم في الانبوت اوتبوت ايه؟ حاجتين، تمام. اول حاجه اللي هي الكيبورد، كيبورد، حلو. وتاني حاجه السكرين، سكرين بالايه ولا بالايه؟ سكرين، سكرين، تمام. يبقى هستخدم الكيبورد وهستخدم مين؟ السكرين. السكرين دي هشوف عليها الخارج او هتعامل بقى دي اللي هشوف من خلالها، وهتعامل مع الكيبورد. بس اللي هشوفها في البرمجه وحسها في البرمجه مين؟ الكيبورد. طيب، حلو. دلوقتي انا هبدا اقرا المتغيرين دول، فانا هقراهم واخزنهم فين؟ في الميموري. فانا هخزنهم مثلا في اكس، تمام، واخزنهم فين؟ في واي، تمام، حلو. ادي اكس وادي واي، حلو. طيب، طبعا انا عاوز متغير ثالث هخزن في الخارج، لازم اعرفه، اقول له زد، تمام. طيب، البروسيسور طبعا هو اللي بيشغل المنظومه دي كلها، تمام، حلو. فلازم نيجي هنا مثلا اقول له اهوت ان لازم بين الميموري وبين البروسيسور هيبقى فيه يعني داتا رايحه جايه، وبين البروسيسور وبين الانبوت اوتبوت هتبقى الداتا رايحه جايه، تمام. طيب، ايه اللي هيشتغل الاول؟ اللي هيشتغل الاول طبعا البروسيسور مع مين؟ مع الانبوت اوتبوت. هيقول له ايه؟ يا انبوت اوتبوت اقرا لي من اليوزر المتغير الاولاني واعمله ايه؟ خزنه في اكس. فالكيبورد هتبعت لمين؟ للاكس. يا انبوت او البروسيسور يقول للانبوت اوتبوت اقرا لي المتغير الثاني وخزنه فين؟ في الميموري. خزنه فين؟ في المتغير الثاني اللي هو مين؟ الواي، تمام، حلو. وبعدين يا ميموري هاتي لي القيمتين بتوع الاكس وبتوع الواي. فقيمه الاكس قيمه الواي هيجوا فين؟ هيجوا هنا اهم. ادي قيمه الاكس، وادي حاجه كده هنحسبها دلوقتي، وادي قيمه الواي، وادي قيمه هنا اهي، وادي التالتة. المهم ادي قيمه الاكس، تمام، وادي قيمه الواي، تمام. وهنا هيبقى فيها قيمه الايه؟ الزد، تمام اهوت، وادي الواي وادي الاكس، حلو. طب انا عايز اعمل عمليه ايه؟ عايز اعمل عمليه جمع، وادي عمليه الجمع، حلو. انا عايز اعمل ايه؟ عايز اخزن خارج فين؟ في الزد.
وادي الخارج. فايه اللي هيحصل؟ هيخزن الاكس والواي ويخزنهم فين؟ في الزد. وبعد كده هياخد قيمه الزد يعملها فين؟ يخزنها تاني في الميموري. وبعد كده ايه اللي يحصل؟ يقول له يا بروسيسور، يقول له الانبوت اوتبوت خد قيمه الزد وطبعها فين؟ على الشاشه. هيقوم واخد قيمه الزد وطبعها فين؟ على الشاشه. كل ده حصل فين؟ حصل في برنامج الجمع بس. عشان اجمع رقمين ان لازم تبقى حلل المنظومه بالاسلوب البسيط ده خالص. يا كمبيوتر عرف المتغير، احجز مكان المتغير الاولاني، احجز مكان المتغير الثاني، احجز مكان للخارجي بتاع المتغيرين. يا شاشه او يا كيبورد يقري لي المتغير الاولاني ويقري لي المتغير الثاني، وبعد كده ابدا اخزنهم في الميموري. وبعد ما تخزنهم في الميموري تعالى يا بروسيسور اعمل عمليتين الجمع، اعمل عمليه الجمع بين المتغيرين اللي عندك وخزنهم في المتغير الجديد وابعتهم تاني للميموري. وبعد ما تبعتهم تاني للميموري يا ميموري يا انبوت اوتبوت اقرا من ميموري القيمه بتاعت الزد واظهرها فين؟ على الشاشه. تمام؟ طيب شايفين ده كله كده على بعضه احنا ممكن نسميها ايه؟ فانكشن او داله. دي بقى الميزه بتاعت البرمجه. انت ممكن تكتب الكود ده مره واحده وتبدا تستخدمه كده مليون مره. ده اللي الكمبيوتر مبني عليه، ان هو بيعمل الكود مره واحده وبعد كده يبدا يشتغل عليه مليون مره. تمام؟ فاحنا مثلا لو جينا اهوت حته جديده بقى، تعالى بقى نعبر عن المنظومه اللي ورا دي كلها بايه؟ بحاجه واحده. تمام؟ حاجه واحده يعني ايه؟ هنربط مثلا، سيبك من اداره من الكيبورد ديت وكل خد كله على بعض. الافضل تاخد البروسيسور مع الميموري وتسيب الانبوت اوت. تمام؟ فعلى سبيل المثال تعالى بقى نمثل بقى دي كلها كده. هقول له ايه مثلا؟ اقول له مثلا ان يعني مثلا انا اكتب كده باسلوب برمجي معين، انتجر مثلا اد الاكس، سوري، الاكس انتجر اكس و انتجر واي. طبعا الناس اللي اول مره تتعلم برمجه وتشوف السطر ده كده قدامها مش هتفهم منه ولا كلمه. تمام؟ تعالى بس نعمل حاجه حلوه كده كمان. اها، حلو. الناس لما تشوف قدامها سطر برمجه ده مش هتفهم منه ولا كلمه. يعني ايه انت ويعني ايه اد ويعني ايه انتجر اكس ويعني ايه انتجر واي؟ مش فاهم. ويعني ايه اللي بتعرف في الاخر ديت؟ انتجر ديت معناها قيمه صحيحه. يعني لما اقول له كده انتجر اكس بتساوي 5، تمام؟ معناها ايه؟ يا يا كمبيوتر احجز عندك في الذاكره قيمه لعدد صحيح. قيمه لعدد صحيح. قيمه العدد الصحيح دي هتسمي المكان ده تسميه اكس. كل ده في نفس السطر. لو اللي عايز يفهم فعلا برمجه صح يبدا يشتغل اسمبل. الاسمبلي بتفهمك برمجه صح جدا جدا جدا، انها معقده جدا جدا وماشيه حته حته. انت بتحجز في الذاكره بنفسك، بتدي لها الادرس بتاعها بنفسك. المهم، فانت جاي بتقول له ايه؟ انتجر معناها رقم صحيح. حجز في الذاكره كمبيوتر متغير باسمه اكس، نوع رقم صحيح فيه القيمه 5. واقفل السطر على كده بايه؟ بالسيمي كولون اللي في الاخر دي. شايف السيمي كولون في الاخر دي؟ النقطه فاصله وفي النقطه دي اسمها سيمي كولون. حلو. دي بقى معناها ايه؟ السطر اللي عملناه ايه؟ اللي عملناه ده معناه ايه بقى؟ لو انتجر اد انتجر اكس انتجر واي، انا هناك بجمع رقمين. حلو، اللي هما مين؟ الاكس والواي. وبعد كده وعند الخارج بتاعي الزد. فدلوقتي دي معناها ايه؟ معناها يا كمبيوتر انا في برنامج عندك اسمه اد، انا هبعت لك ليه قيمه الاكس وقيمه الواي وعايزك ترجع لي الجمع بتاعهم. معنى كده الخارج بتاع البرنامج ده الداخل بتاع البرنامج عامل ازاي والخارج بتاعه عامل ازاي؟ هيتكتب كده زد بتساوي اد مين؟ مثلا 1 و2. معنى كده ايه؟ معنى كده ان الاد دي هتجمع رقم 1 ورقم 2 مع بعض، والخارج بتاعهم هترجعه فين؟ تخزنه فين؟ في الزد اللي عندي. تمام؟ حلو. دي عمليه الجمع. طبعا انا بكل بساطه خالص انا ممكن مثلا اعمل داله تانية خالص، اقول له مثلا كده انتجر صب. طبعا هكتبها زي البرنامج التاني واقول له ايه؟ اكتبها بقى ككود برمجه بقى، انتجر اكس وانتجر واي. تمام؟ نفس الفكره. طبعا هتكتب بقى جواها طبعا ان هتاخد الاكس واخد الواي وتطرحهم من بعض وترجع لي قيمه مين؟ قيمه الزد اللي هي الفرق ما بينهم.
حلو. طيب كل الكلام ده سهل، اغلب الناس هتلاقي البرنامج ده بالنسبه لها سهل. طيب تعال نفكر في حته حلوه مع بعض، حته جديده. انا دلوقتي تمام عندي الارقام من 1 ل كام؟ ل7. تمام. وعندي البوليس، وعندي الامبيولانس، مش فاكر كتب ازاي، امبيولانس، وعندي الفاير، يعني عندي الاسعاف وعندي البوليس وعندي ايه؟ الحريق. تمام. عايز ادي لكل واحده من دول رقم، تمام، بحيث مجموع الثلاث ارقام. يعني هنا هو مثلا قول مثلا البوليس ده هيبقى ايه؟ اكس، والامبيولانس هيبقى ايه؟ واي، والفاير هيبقى ايه؟ زد. فانا عايز الاكس بلس الواي بلس الزد تبقى دايما بتساوي كام؟ 12. حلو. تمام. وعايز ايه كمان؟ عايز ال عايز ان دايما قيمة البوليس تمام بتساوي ايه؟ قيمة البوليس بتساوي ايه؟ بتساوي رقم ايفن، يعني كده رقم زوجي. تمام. حلو. وعايز ايه برضو؟ عايز ان الاكس ما تساويش، او اكتبها لكم بالعربي برضو، ما تساويش تساويش الواي، ما تساويش مين؟ الزد. حلو. ده المطلوب مني. عايز اكتب برنامج برمجة يبدأ يعمل لي الحاجات دي. اعملها ازاي؟ انت ممكن توقف الفيديو دلوقتي دقيقة واحدة قبل ما نبدأ نشتغل عليه. تمام. حلو. مش عارف بقى انت فكرت ما فكرتش، دي حاجة ترجع لك. المهم انت عندك دلوقتي في كام متغير؟ في 3 متغيرات اللي هم مين؟ الاكس والواي والزد. تمام. المفروض ان كل رقم ليه المدى بتاعه من 1 لحد 7. تمام. والمفروض ان مجموعهم يبقى 12. والمفروض ان البوليس ده يفضل دايما رقم زوجي. والمفروض ان الاكس والواي والزد ما يساووش بعض. حلو. طيب طب دي انا مش عايز اكتبها ككود، انا كل ده انا بتعلمه النهارده انا ازاي ابدا افكر احل المشكله اللي قدامي كمبرمج وابسطها ببساطه خالص. حلو. طيب انا عندي مثلا الاكس المفروض والواي والزد قيمتهم من 1 لحد 7. يعني المفروض ايه؟ المفروض انا عندي كميه الاحتمالات اللي موجوده كام؟ عامله كده. يعني لو اعتبرنا عندنا ادي 1 2 3 تمام اهوت اكس، وهنا الواي، وهنا الزد. تمام. وده 1 2 3 4 5 6 7. تمام. هنا في 7 احتمالات، وهنا في 7 احتمالات، وهنا في 7 احتمالات. حلو. تمام. في 7 احتمالات، فانت هتعمل ايه؟ هتقوم عامل كده. ثواني. اهو هتقوم جاي هنا ايه؟ 7 في 7 في 7 عشان نحسب الاحتمالات بتاعتهم. يبقى عندك كام احتمال؟ 343 احتمال. يعني ديت ليها كام احتمال؟ لو هي بس هم لهم 3 ارقام. شوف ده التفكير عامل ازاي. انا عندي 343 احتمال. تمام. طيب ابدا اجيبهم ازاي؟ يعني مثلا ابدا اقول كده الاكس هفرضها دلوقتي بواحد، والواي بواحد، والزد هتبقى مره بواحد 2 3 4 5 6 7. يعني واحد وواحد وواحد، واحد وواحد واثنين، واحد وواحد وثلاثة. حلو. طيب
يبقى دي تفكر فيها كده، يعني انا بثبت واحد، بثبت اتنين وبغير في التالت لحد ما اخلص ده، او مغير مثلا اللي قبليه مزوده واحد ومغير الباقي، وهكذا. تمام. طيب تاني حاجة عندي ان قيمة البوليس دايما تبقى لازم تبقى رقم زوجي، يعني لازم تبدأ تبقى كام؟ يا 2 يا 4 يا 6. حلو. طيب الحاجة التالتة اللي عندي ان ما ينفعش التلات ارقام دول يساووا بعض، ما ينفعش تلات ارقام دول يساووا بعض. حلو. طيب ده بدينا نعملها ازاي؟ حلو. هيبقى عندك اول حاجه خالص لازم تفكر فيها ان لازم يبقى عندك حاجه زي عداد، او حاجه بتعد لكل متغير من دول. كل يعني في حاجه هتغير قيمه المتغير دول وتخليه كل مره تزيد بقيمه قد ايه؟ بقيمه واحد. تمام. طيب فانت كل مره اول خطوه هتعملها هتاخد مجموع الثلاث ارقام دول. يعني اول مره خالص تبقى واحد واحد واحد، هتجمع ثلاث ارقام مجموعهم بكام؟ بتلاتة. بالتالي دول بيساووا 12، ما بيساووش 12، يبقى الطريقه دي فاشله، يبقى الخطوه دي فاشله. لحد مثلا ما نوصل لكام؟ لمثلا مثلا 2 و3 و7. تمام. رقم 2 اللي هو البوليس، ورقم 3 اللي هو الامبيولانس، ورقم 7 اللي هو الفاير. تمام. فمثلا 2 و3 2 و3 كام؟ 5. 5 و7 كام؟ 12. حلو. يبقى مجموع ثلاث ارقام 12. حلو. طب البوليس رقم زوجي؟ البوليس كان رقمه كام؟ 2. حلو. طيب طب هل الثلاث ارقام بيساووا بعض؟ لا، الثلاث ارقام فعلا ما بيساووش بعض، يبقى الرقم ده مظبوط، يبقى ده هناخده معانا في عين الاعتبار. حلو. طيب تعالى مثلا نجرب تعالى نجرب مثلا دي باذن الله دلوقتي هنشتغلها برمجه على طول دلوقتي قدامكم يعني. تعالى مثلا نجرب كام؟ خليها مثلا 3 و2 و5. تمام. 3 و2 و7. تمام. البوليس 3 والامبيولانس 2 وال اسمه ايه البوليس 3 والامبيولانس 2 والفاير 7. تمام. طيب 3 و2 كام؟ 5 و7 كام؟ 12. بس هنا البوليس مش رقم زوجي، هنا البوليس رقم كام؟ رقم فردي. هنا البوليس رقم فردي، فطبعا كده ايه؟ مش هينفع. حلو. طيب تعال نجرب حاجة تالتة. تعال نجرب وهكذا. يعني هي كده المفروض الفكرة وضحت. انت فكرة يكون عندك ثلاث متغيرات، تمام، سواء بوليس بقى او سواء اي حمادة او سواء بطيخ او سواء اي حاجة. تمام. عندك مثلا اكس واي وزد. تمام. المفروض ان اكس واي وزد دول مجموعهم يبقوا 12. المفروض كمان تاني حاجة ان لازم الاكس تبقى برقم زوجي، ولازم الاكس والواي والزد ما يساووش بعض. تمام. وعندك المدى بتاعهم من 1 لحد 7. تعالى بقى كده نبدأ نكتب كود، بس هنشتغل سي مش هنشتغل اي حاجة تانية. هنجرب هاش انكلود. تمام. استوديو دوت اتش. تمام. وهنا كده انتجر مين مش مين. تمام. بس كان سجل برنامج سي لايف كود سيف از سي لايف كود. ليه؟ طيب هو فين؟ سي لايف. حلو. ونيجي هنا دوت سي بي بي. حلو. ماشي. كلود دي مكتوبة غلط. كلود. تمام. حلو. بعد كده اقول له انا اعرف مين؟ انتجر اكس وواي وزد زي ما انا عامل لهم هناك. تمام. حلو. كده هنا اقول له ايه؟ هنعمل هنا برضو غير دول، نقول لك يلا فور انتجر فور الاكس تساوي 0 والاكس اصغر من 8، او هنا بلاش دي 0 تبقى بواحد، والاكس اصغر من 8 والاكس بلس بلس. السطر ده معناه ايه؟ السطر ده معناه ان في متغير اسمه اكس قيمته بواحد، في قيمة الاكس دي لازم تفضل دايما طول ما يقل من 8
جوه الفور ده هيفضل شغال، والاكس كل مره قيمتها هتزيد بكام؟ بواحد. تمام. حلو. شايفين دي؟ عشان بس نكتب بقى بسرعه برمجه اهوت. كوبي هنا كده، بسط، هنيجي هنا كده جواها بسط، واي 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 زد زد زد. حلو. حلو. انا هنا دلوقتي فين؟ انا هنا دلوقتي جوه الفور بتاعت مين؟ انا هخلي بقى الزد بتساوي 0 تساوي 1. بس مش فارقه كده، بتخش على طول جوانا بس. ماشي. المهم دلوقتي ان عملنا ايه كده، هيبدا يعد جوه فور جوه فور. معناها ايه؟ انا مثبت واحده وبغير في الثانيه لحد ما تطلع ثانيه، وراجع مزود قيمه واحده ومغير في الثانيه، وراجع مزود قيمه واحده ومغير في الثانيه لحد ما يخلص الفور دي، يقوم يخلص طلع فوق مزود القيمه اللي فوقيها وداخل جواها تاني، وهكذا. تمام. طيب هنيجي هنا، احنا عايزين نعمل ايه؟ اقول له اف ان الاكس بلس قوس كمان اكس بلس الواي بلس الزد ايكوال 12. تمام. قوس مجموعه بتاعتك جميله. اقول له هنا برضو اف ان الاكس باقي اسمتها على 2 تساوي الصفر. تمام. وهنا برضو قوس مجموعات الجميله. اقول له هنا اف ال اقول له برضو هنا اف ان ايه، احنا عايزين نعمل ايه تاني؟ انا نسيت. ان الاكس لا تساوي الواي. تمام. and الاكس لا تساوي الزد and الواي لا تساوي الزد. تمام. اعمل ايه؟ برنت اف اكس ايكوال في المية دي، والواي ايكوال في المية دي، والزد ايكوال في المية دي. فين الكومة اللي كانت هنا؟ حلو. ومن هنا كده، هنا كده اكس والواي والزد. حلو. جميل. وهنا بس علينا في الاخر كده نضيف حته صغيره سلاش ان. حلو. كود مظبوط. تمام. تعالى كده نشغل. ماشي. فايل سيف از، بلاش هنا، خلي ديت سي اهو. ايه يا عم انت في ايه؟ هاش انكلود تجارمين. هو زعلان ليه؟ اهو ادي الخارج بتاعنا. تمام. انا اقول لك بس كمان حته تانية كده حلوه. تمام. لو جينا هنا فوق خالص قلنا انتجر باي بتساوي صفر، مش انا قلت لكم هنا في الاله الحاسبه ان عدد المرات 343؟ تعالى بقى كده نجربها اهو. اقول له هنا ايه؟ الاي بتساوي 1، وهنا اقول له ايه؟ الاي، مش هنا بقى جوه الفور ده اهي، الاي بلس بلس. حلو. تقلها في اخر البرنامج خالص قبل اخر قوس، ونعمل كده برنت اف الاي ايكوال في المية دي. تمام. وعامل لي قيمة مين؟ الاي.
تمام، هي هتلاقي غلطة في واحدة بس، اثبت اهو، ما علينا، هي فرق في واحد بس. شوف عدد المرات 344 343، ممكن غلطة في مرة ولا حاجة. المهم هنا اهو 2 و3 و5، 5 و7 كام؟ 12. زي ما انتم شايفين الاكس كلها اعداد زوجية، تمام. مفيش رقم اسمه متكرر، تمام، مفيش رقم اسمه متكرر هنا وهنا، تمام. دي طريقة تفكر فيها ازاي كمبرمج في حل المشكلة، تمام. طيب مش عارف في ممكن نستوعب ده كله ولا لا، بس تعالى نخش على حاجة تالتة. تعالى نخش على الشطرنج، تمام. يمكن ده من اقوى الحاجات اللي فعلا بتعلمك ازاي تبدا تفكر في البرمجه. ده قدامك لعبه زي ما انت شايف كده، قدامك لعبه زي لعبه الشطرنج، وعايز تبدا تخلي الكمبيوتر يفكر ازاي يفهم اللعبه دي، بلاش يلعبها، يفهمها، تمام. انت محتاج توصل له ايه عشان يفهمها، تمام. لو برضه حابب توقف الفيديو دقيقه، فكر مع نفسك وبعد كده تكمل الفيديو، وقف، تمام. المهم زي ما انت شايف قدامك كده، بوردة الشطرنج عبارة عن كام؟ عبارة عن 8 في 8. واحد زي ما انت شايف على الشمال، 1 2 3 4 5 6 7 8، وشايف تحت من ايه لحد الاتش، تمام. اعتبرها من 1 لحد 8 ومن 1 لحد 8، تمام. طيب عندك كام قطعة في الشطرنج؟ ادي في حاجة اسمها العساكر، تمام. في حاجة اسمها العساكر، ثواني، العساكر، تمام. طابية، الحصان، الفيل، الوزير، والملك، وكده بس. ادي 1 2 3 4 5 6، في 6 قطع، تمام. حلو. في كام لاعب؟ في لاعبين، لاعب الابيض ولاعب الاسود. حلو. فيها كام مربع؟ فيها 64 مربع، 8 في 8. حلو. طب انا ابدا افكر فيها ازاي كمبرمج؟ هي دي بقى النقطه. اول حاجه لازم اعرفها الكمبيوتر خالص، الحاجه اللي انا هلعب عليها، اللي انا هرمي له فيها كل قطعه، وفيها ارمي فيها اسلوب اللعب، وارمي فيها كل حاجه، اللي هي ايه؟ الخلفيه بتاعتي، قاعده البيانات اللي هشتغل عليها، اللي هي عباره عن كام؟ 8 في 8، البورده، تمام. بقول له يا كمبيوتر عندك بورد 8 في 8، تمام، دي اللي احنا هنشتغل عليها. حلو حلو، اهو ادي التمانية وادي التمانية، تمام. فمثلا هتبقى عامله زي ايه؟ مصفوفه، هي عامله كده، سوري، يبقى ما بلاش ارسم بايدي انا احسن، اهوت، تمام. و دي 1 2، طبعا هتقسمهم لحد 8، تمام. 8 مصفوفه 8 في 8. حلو. وبعد كده زي ما هي مرسومه قدامك كده اهي، تعالى نعمل عليها مربع 60 بره اهوت، اهي، تمام. حلو. طيب هتبدا بقى تقول له ايه؟ انت عندك دلوقتي في كام قطعه؟ تعالى هنا بقى اهوت، عندك في كام قطعه؟ في 6 قطع، تمام. فتعالى مثلا هنقول مثلا العسكري هنسميه 1، طابية هنسميها 2، الحصان هنسميه 3، الفيل هنسميه 4، الوزير هنسميه 5، الملك هنسميه 6. حلو. طيب ايه كمان؟ المكان الفاضي هنسميه كام؟ 7 او 0. حلو، اهو، سوري، اهو. يبقى هنيجي هنا هنعمل ايه؟ سيبك بقى من ديت، تعالى هنا اهوت، تمام. ادي البوردة بتاعتنا اهيت. فهنيجي مثلا فوق هنا هنعمل ايه؟ هنيجي نقول هنا ده 1، ده بس ايه، نغير نكبر الفونت شوية هنا، تمام، ونخليه مثلا اخضر، بلاش اخضر، خليه برتقالي. حلو. ادي 1، احنا قلنا الواحد هيبقى ايه؟ انا نسيت، قلنا العسكري الواحد، ماشي اهوت، 1، تمام.
ونيجي هنا ده واحد، انت مصمم يعني مش هسيبها برتقاني، ماشي. وهنا المهم يعني هتعمل ده كل الصفة دي كلها كام؟ عشان هو تقريبا البرنامج بيتغير معايا شوية. الصفة دي كلها كده مفيش كوبي الغباء. ماشي، الصفة دي كلها هتبقى كام؟ هتبقى وحايد. تمام، وهتيجي ورا هنا. تمام، احنا قلنا الطابع هتبقى كام؟ الطابع هتبقى 2. تمام، الحصان 3، الفيل 4، الوزير 5، والملك 6. تمام اهو. وهتبدأ بقى تكمل هنا طبعا بعد يبقى 1 1. طبعا الصفة دي كلها 1 1 1 1 1 1 1 1. الصفة ديت 2 3 4 5 6، يبقى كده 4 3 2. حلو، مفيهاش مشكلة. وتحت برضو كذلك. تمام اهو. نرجع بقى تاني. هو فعلا البرنامج غبي. نلغي، كبر الشاشة عادي اهو. تمام، يبقى زي ما اتفقنا المكان اللي في النص هنا هيبقى كام؟ زي ما تبقى اهوت. المكان اللي في النص هنا هيبقى كام؟ اصفار اهوت. 0 0 وهكذا. تمام طيب. بعد كده عملنا ايه؟ عملنا عملنا اسمه ايه، عملنا عرفنا القطع وعرفنا اماكنها وادينا كل حاجه. طب السؤال دلوقتي، انا عندي دلوقتي في كام لاعب؟ في لاعبين. حلو، في لاعب اسود ولاعب ابيض. طب انا هتعامل مع اللاعب الاسود ازاي واتعامل مع الابيض ازاي؟ افرق ما بينهم ازاي؟ خلاص في حل بسيط خالص. حد اللاعب الاسود قيم القطع بتاعته كلها موجب، حد اللاعب الابيض القيم بتاعته كلها سالب. تمام، فمثلا فوق هنا زي ما احنا عملنا في الحاله ديت كله فوق موجب، حاجه بقى انا تحت هنا اهوت. تمام، لو قلنا هنا مثلا هنا كده ماينس 2. تمام، هنا كده ماينس 3، هنا كده ماينس 4، هنا كده ماينس 5. تمام، هنا كده ماينس 6. واجي هنا اقول له هنا ايه؟ ماينس 1. تمام، ماينس 1 وبالابيض. حلو، يعني ما فيش مشكله. تمام حلو جميل. طبعا الاماكن الفاضيه كلها زي ما قلنا هتبقى كلها ايه؟ كلها بصفار. تمام طيب. بعد كده نبدا بقى نفكر في حاجه بسيطه. نفتح بقى ايه شيت جديد، ونيجي مثلا هنا اهوت. دي كبيره قوي. وهنا مثلا الوزير. تمام، ده اعتبره مثلا الوزير. السؤال دلوقتي، انا دلوقتي عايز ابدا اعلمه ايه قواعد اللعب. تمام، ازاي يعرف ان القطعه دي اتحركت صح ولا اتحركت غلط؟ فتعالى مثلا نشوف اصعب قطعه اللي هي الوزير. الوزير ده بيشتغل ازاي؟ انا باذن الله المره الجايه في الفيديو اللي جاي هوريكم الكود شغال عملي. تمام، طبعا مش بجرافيك، بكود عادي عشان بس ما بحبش الجرافيك. بس هوريكم القواعد البيانات شغاله ازاي، هوريكم كل حاجه شغاله ازاي. المهم ادي الوزير. تمام، الوزير اهو. بيتحرك ازاي الوزير؟ تعالى بقى كده هات مثلا اهو. اتحرك كده بالجنب ويمشي فوق وكده، او كده او كده او كده او كده او كده. حلو طيب. تعالى بقى نفكر فيها كده رياضيا بالراحه. لو قلنا المكان اللي فيه الوزير ده 0 0. تمام، وقلنا ان ده محور اكس وده محور واي. حلو،
ده محور اكس وده محور واي، وهنا الوزير وده مكانه صفر وصفر. فطبيعي ان في الحركة الافقية ان الواي هتبقى ثابتة والاكس بتتغير. يعني مثلا لما الوزير يجي هنا، تمام، هي مكانه كام؟ هي مثلا مكانه مثلا 5 وصفر، الواي ثابت، تمام. طب ما يجي هنا هي مكانه ايه؟ هيبقى مكانه مثلا ماينس 3 وصفر. حلو. طب لما يطلع فوق اهوت هيبقى مثلا صفر وأربعة، تمام. طب لما ينزل تحت هيبقى هنا كام؟ هيبقى هنا صفر وماينس 2 مثلا، صفر وماينس 2. حلو. طيب معنى كده ايه؟ معنى كده انه عشان الوزير يتحرك، في ادي اول اسلوب ليه نفكر فيها ازاي، نعبر عنها ازاي، ان لازم البعد لو هو هيتحرك يبقى لازم عنده بعد ثابت، والبعد التاني قيمته بتتغير. بمعنى كده ان هقول له مثلا لو هو مثلا البعد القديم كان اكس واحد وواي واحد، والبعد الجديد اكس اتنين وواي اتنين، تمام. فلازم يبقى اكس واحد بيساوي اكس اتنين، تمام. اكس واحد، ركزوا معايا في كلام، اكس واحد بيساوي اكس اتنين. يعني تعالى كده نكتبه اهوت. لو انا عندي القديم اكس واحد وواي واحد، والجديدة اكس اتنين وواي اتنين. معنى كده ايه؟ ان لازم اكس واحد وواي واحد القديمة، فلازم ساعتها الاكس واحد والاكس اتنين يبقوا ثابتين وقيمة الواي اللي بتتغير، او العكس، الواي واحد والواي اتنين ثابتين والاكس اللي بتتغير، تمام. حلو. لو انت بقى جيت بقى برضه فكرت فيها هتلاقي ان الطابية بتتحرك نفس الحركة دي، يبقى انت كده جبت معادلة الوزير ومعادلة الطابية. طيب تعال نشوف بقية الوزير. الوزير لما يجي يتحرك بالجنب ايه اللي بيحصل؟ يعني هو الوزير هنا اهو، لو الوزير جه هنا، تمام، هيبقى حساسيته كام؟ تبقى حساسيته كده. لو هو كان في مكان صفر وصفر، هي مثلا هيروح مكان هيبقى كام؟ 2 و2 مثلا، تمام. ايا كان، طبعا هي كده غلط، تبقى سوري، عايزين دي هتبقى مثلا 2 وماينس 2، عشان طبعا الواي قلت تحت. حلو. 2 وماينس 2. حلو. طيب معنى كده ايه اللي حصل؟ نفس قيمة شوف الكلام، نفس قيمة التغير في الاكس هي نفس قيمة التغير اللي في الواي. معنى كده لو خدت مقياس الفرق او مقياس الزيادة في الاكس، هي نفس مقياس الزيادة في الواي، تمام. نفس مقياس الزيادة في الاكس هو نفس مقياس الزيادة في الواي. يعني لو جيت قلت له ان اكس واحد ناقص اكس اتنين بالمقياس، هي هتساوي الواي واحد ناقص الواي اتنين بالمقياس، تمام. ودي نفس حركة مين؟ نفس حركة الفيل. فانا دلوقتي جبت لك كام حركة؟ جبت لك حركتين، ثلاث قطع، حركات 3 قطع، الوزير والطابية والفيل. بالتالي بنفس الاسلوب ده تقدر تجيب الباقي، سواء الحصان، سواء الملك، سواء مين؟ العسكري، تمام. بالتالي مش هيبقى فيهم مشكلة. باذن الله المره الجايه، عشان انا حاسس ان طولت في الفيديو ده، المره الجايه باذن الله هتلاقي في شرح كود انا فعلا انا كاتبه قبل كده، بس طبعا كاتبه بالسي. هتلاقي في شرح الكود وطريقه الشرح، هشرح فيه طبعا بيت القطع كلها، واشرحه طبعا بنظام اكتر من كده. واتمنى الفيديو ده يعجبكم، واراكم على خير. السلام عليكم.